قصة شخص الحياة ضغطاه شويتين تلاتة، بيحاول بيجتهد، هو مش شخص كسلان خالص، بيحاول وبيجتهد وعنده طموح بيحركه، بس من كتر الضغوط اللي عمالة بتتحط عليه أو هو بيخلقها لسه هنعرف، من كتر الضغوط اللي موجودة قرر إنه يديسكونكت، قرر إنه هو أنا عايز استريح، فأنا عايز أطلع رحلة أفصل فيها عن كم هذا الضغط، عايز أروح مكان هادي، مكان فيه بحر، مكان فيه زرع، وأفصل عن الروتين اليومي والضغط والجري اللي أنا حاسس إني بقالي كتير قوي عمال أجري أجري أجري، بس أنا واقف في نفس المكان. وبعدين هذا الشخص الجميل اللي بيسعى وبيتحرك وبيحاول يعمل حاجات كتيرة جدا لحياته وحياة الناس اللي موجودة في حياته وهو مسؤول عنها أو بيحبها، قرر انه يطلع الرحلة دي وهو بيستقل القطار، يعني مش عايز يسافر بأي وسيلة تانية، القطر، عايز يستمتع كمان. فالفكرة لما جت حصل السبارك، الفكرة نورت قدام عينه وبدأ يتخيل كل الحاجات الجميلة اللي هيشوفها في الرحلة، انه قاعد بقى خلاص هو اللي قاعد على الكرسي في القطر ومستمتع بالفيو وقطر مكيف كده وجميل، وبعدين يعني هيروح الديستنيشن الحلوة ديت، الوجهة اللي رايحها، وهيشوف بقى كل الحاجات اللي رسمها في خياله بقى، البحر والزرع والناس الكويسة وما عرفش ايه وكلام من ده. وبعدين الحماس علي، فقام الشخص وقام مجهز الشنط بتاعته وهوب طلع يجري وراح على محطة القطر. من كتر الحماس اللي موجود عنده دخل على أول قطر شايفه شكله شيك حلو قوي، وقام داخل بسرعة حط الشنط بتاعته، وبعدين وقف يبص يمين وشمال، القطر ما بيتحركش. قال ايه ده؟ وانا هضيع الرحلة عليا ولا ايه؟ قام واخد الشنط بتاعته وقام نازل من القطر وقام رايح داخل القطر اللي جنبه، برضو شكله حلو وشيك وشكله سريع كده وهيوديني بسرعة على الوجهة اللي انا عايز اروحها. دخل القطر حط الشنط، بيبص يمين شمال، لقى الناس قاعدة، اللي فتح الجرنان بتاعه قاعد مستني، واللي بيفطر، واللي قاعد ماسك التليفون بتاعه، بس القطر برضو ما اتحركش. بدأ يتضايق شوية وبعدين خد الشنط تاني ونزل، راح القطر الثالث والقطر الرابع والقطر الخامس، وبعدين صاحبنا وصل لآخر اليوم وهو ما غادرش محطة القطر. يا ترى الشخص ده غلطان ولا مظلوم، ولا الناس اللي قاعدة في القطر ظلمته، ولا السواق اللي عنده المشكلة، ولا مين اللي عنده المشكلة بالظبط من وجهة نظركم؟ الخدعة الكبرى والمشكلة الحقيقية انه هذا الشخص كان بيدور على حد يطلعه من الضغط اللي هو عايش فيه، وهو في حياته اليومية بيدور على منقذ يجي يقول له تعالى أنا هشيل عنك الأعباء أو هخلي حياتك تبقى أحسن أو أسهل. ولما جري وقعد يحلم وراح على القطر، ما اكتشفش معلومة مهمة جدا جدا جدا، إنه القطر ده بتاع رحلة حياته هو السواق بتاعه. هو مش راكب القطر ده علشان يقعد يحط رجل على رجل وحد يسوق له القطر ويوديه على الديستنيشن. التحدي الأكبر والأكبر والأكبر إنه صاحبنا ما كانش عارف هو عايز يروح فين أصلا. هو كان عايز يهرب، كان عايز يروح لمكان مريح، مكان يفصل فيه عن الضغط وخلاص، بس إيه هو المكان؟ معرفش. الحقيقة ده اللي بيحصل معانا أو مع كتير مننا، وحصل معايا أنا ياما لسنين طويلة من عمري، وأنا بدور على القطر اللي هيتحرك بسرعة، بدور على النتائج اللي هتيجي بسرعة، مع انه لو جينا كده نتأمل في هذه الحياة اللي احنا عايشينها، هذه الحياة الدنيا هي ليها سنن وقوانين، ومن سنن وقوانين الحياة دي انه مفيش حاجة ليها قيمة حقيقية بتحصل اوفر نايت. الفكرة هتجيلي بكرة الصبح هحقق النتائج العظيمة اللي انا عايزها او هعمل القيمة الكبيرة اللي حلمت بيها وفكرت بيها. تؤتؤ مش موجود، مش موجود. والغريب في طريقة تفكيرنا، وهقول ليه ده بيحصل لنا دلوقتي، الغريب في طريقة تفكيرنا اللي اتبرمجنا عليها هو انه اللي خلقنا ادانا مثال عظيم جدا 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 لما خلقنا وخلق الارض وخلق الحياة. فالله سبحانه وتعالى خلقها في 6 أيام، وهو سبحانه وتعالى بقدرته عنده المقدرة انه يقول لأي حاجة في الدنيا او اي حاجة في الكون او ما قبل الكون او ما بعد الكون، اي حاجة، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. خلاص يعني الموضوع خلص اهو، يلا
طب ليه بقى بالقدرة العظيمة ديت تتخلق في 6 أيام ويقدر فيها بقى أرزاقها يعني ليه 6 أيام؟ عشان المخلوق ده اللي هو خلقه يتعلم إنه هو جاي هنا في رحلة الحياة علشان يقوم بدور الإعمار وينعم في هذه الحياة لما يطبق القوانين الكونية والسنن الكونية.